زواج ابنة الفنان عبد الله فركوس حديث منصات التواصل الاجتماعي. اولا وقبل المشاهدة، نرجو منك ضغط علامة اعجاب بالفيديو. احتفل الفنان المغربي عبد الله فركوس بزفاف ابنته بمدينة مراكش وسط عائلته واصدقائه من الوسط الفني وخارجه، حسب ما شاركه مع متابعيه عبر منصات التواصل الاجتماعي. وتفاعل رواد مواقع التواصل الاجتماعي في الساعات الأخيرة مع المقاطع فيديو التي تم تداولها على حسابات انستغرام تظهر حفل زفاف ابنة الفنان عبد الله فركوس، ولم يتوانى المتابعون عن التعبير عن اعجابهم واهتمامهم الكبير بهذه اللحظات المميزة. وتم تنظيم الحفل في مدينة مراكش، حيث اجتمع الأقارب والأصدقاء للاحتفال بمناسبة زفاف ابنة عبد الله فركوس. وحرصت الفنانة القديرة فضيلة بن موسى على تلبية دعوة فركوس لحضور عرس ابنته الذي أحياه المغني الشعبي طهور الصديق المقرب للكوميدي المغربي. وقام عبد الله فركوس في وقت لاحق من انتشار مقاطع فيديو بمشاركة بعض الفيديوهات والصور لبعض اللحظات المميزة من حفل زفاف ابنته عبر حساباته الرسمية. وألقت المقاطع المنتشرة على منصة انستغرام الضوء على جو السعادة والبهجة بمناسبة دخول ابنته القفص الذهبي. ولفتت هذه اللحظات السعيدة انتباه الكثير من المتابعين الذين أعربوا عن تهانيهم وأمنياتهم الطيبة لعبد الله فركوس وعائلته بمناسبة زفاف ابنتهم.